يا مساء الفل عليكم. غير ان انا بجرب الفلتر، يا خبر ابيض، بص شكلي يا جماعه، شكلي غريب جدا. انا في حياتي ما شفت شكلي كده. يعني قلت برضو ايه ارغي معاكم شويه. منتهى الانانيه ان انت كراجل او انت كست تتجوز بس اللي يحبك. منتهى الانانيه والاستغلال للاخر انك بس تتجوز الحد اللي هو علشان هو بيحبك فانت تتجوزه. اقول لكم ده اسمه ايه؟ اولا ده ظلم للاخر، لانك انت هتتجوز حد انت عارف كويس قوي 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 انه بيحبك، فبالتالي هيستحمل منك غباوة لانك هتتغاب عليه. صدقني انا جايه لك من المستقبل وبقول لك هتتغاب عليه من غير ما اعرف ايه اللي حصل، وما حصلش معايا كده، بس انا بقول لك هيحصل معايا كده. هتتغاب عليه، دي اول حاجة. تاني حاجة هتستغله. تالت حاجة هتديله فتات كل حاجة. رابع حاجة والأهم إنك أنت مش هتكون بتحبه، مش تديله حاجة أصلا. يعني هو هياخد منك الحتة اللي باقية عندك. ده ليه بقى؟ ده لأنك فاهم إن أنت لما تتجوز أو لما أنت هتتجوزي واحد آه، مقبول بس هو بيحبك، فده معناه إن أنا هستغله، فهيجيب لي كل اللي انا عايزاه، او هو هتديك كل اللي انت عايزاه، لانها عايزه لو للراجل هتعوز ترضيك، ولو للست هتستغليه في كل الحاجات اللي انت محتاجاه يجيبها لك، يرضيك بيها، يبسطك بيها. طبعا كل ده بلا مقابل. انت مش تدي حاجه لانك اصلا ما عندكيش حاجه تديها، سواء لراجل ولا ست، ما عندكمش حاجه تدوها. ليه؟ لانه جواكم فاضي، جواكم خلصان، جواكم لانه اتخذل قبل كده ما عندكمش استعداد انه تتخذلوا تاني. جواكم لانه ادى قبل كده كتير وتهن، ما عندكمش استعداد تدوا تاني. ولان جواكم كمان مش قادر يدي، فبالتالي هياخد بس، فهتتحول لشخص بالنسبة للآخر شخص توكسيك. ليه توكسيك؟ لأنك بتاخد ما بتديش، لأنك عاوز دايما ومش عايز تدفع، مش عاوز تدي، مشاعر مفيش، قلب مفيش، كل اللي انت حتى الحياة مش هيبقى فيه. بعد شوية هتزهق من انه الآخر بيحبك، وهتحس ان الحب ده طوق حوالين رقبتك. ليه؟ لأنك مش مستحمله، مش مستحمل كل كمية الحب دي، وانت مش حاسس بحاجة، مش بتدي حاجة، ما عندكش استعداد تدي أصلا، ما عندكش استعداد تبذل مجهود. لما العلاقة تبوظ مش هتبقى فارقة معاك، مش هتعمل انك انت تحاول انك انت تصلح فيها، مش عاوز.